الباكستان، يا جيوش الباكستان، هيا لحكم القرآن، هيا لحكم القرآن، يا أمة الملايين، يا أمة الملايين، هبوا لنصرة الدين، هبوا لنصرة الدين، يا أقصانا يا أسير، يا أقصانا يا أسير، أبشر أبشر بالتحرير، أبشر أبشر بالتحرير. أين الفاروق عمر؟ أين صلاح الدين؟ أين خليفة المسلمين؟ أيهون عليكم مسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدنسه اليهود برجسهم؟ اليهود أشد الناس عداوة للذين آمنوا احتلوا بيت المقدس. يا أهل التقى والإسلام، هذا معراج رسول الله يستصرخكم، فماذا أنتم فاعلون؟ وهذا المسجد الأقصى يستنصركم، فهل أنتم ملبون؟ يا جيش باكستان، أمريكا تسخركم لقتل إخوانكم، أمريكا تسعى لتدميركم، أمريكا هي عدوكم، فخلصوا أنفسكم من التبعية